السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ صحتكم بخير على خير؟ اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد البسيطله ديال الحوت اللي غادي نشارككم معكم. نبداو ان شاء الله على بركة الله، ولكن قبل، اللي ما دارش ليا like يدير ليا like، اللي ما دارش لي abonner يدير abonner، واحد ال commentaire زوين غير خطاكم البنات، الله يحفظكم. يلا البنات نبداو على بركة الله. عندنا نص كيلو ديال الميرنا، عندنا ميرنا نص كيلو، عندي نص كيلو ديال القمرون البنات، عندي نص كيلو ديال السيبيا اللي غسلتها وقطعتها وعصرت عليها الحامض ودرت معها كاس ديال الحليب، عندي الربيع مقطع، عندي الشامبينيون معلب ولا fraîche اللي بغيتو، عندي ال champignons noirs حتى هو مقطع رقيق، عندي الزبدة اللي عنده spéciale يديرها، اللي ما عندوش يدير نباتيه، عندي العطريه ديال الحوت، عندي كنوره، عندي توابل، عندي شوية الكم. التليفون ما عرفتوش البنات، عندي عامر ما عرفتش كيفاش. عندي الملحه، عندي فلفل اسود، الكمون، الخرقوم الخرقوم عاد، عندي عصير سيدنا موسى البنات شوية هذه عصير سيدنا موسى، عندي كروفيت و la vermicelle البنات، عندي البكيه الحمراء تندير منها يعني جوج حتى ثلاثة على حسب نتوما والذوق ديالكم. يلا البنات خليكم معايا ما تمشيو فين، ان شاء الله غادي نصايبوا البسيطلات ديالنا وهانتوما معايا. ما تنساونيش البنات في ال like على خطاكم. هانتوما البنات انا عاود رجعت معاكم. دابا غندير الميرنا البنات اللي غادي نصوطيها في الزبده. هانتوما البنات غندير معاها واحد المعلقة ديال الزبدة وغندير معاها شوية ديال الزيت. هما البنات ندير معاها شوية ديال الزيت والتوابل، غندير شوية ديال البابريكا، شوية ديال الكمون. هانتوما البنات شوية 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 من الحاجة يعني مازال غادي نتبل. انا مولفه كنبخرها ولا كندخلها للفران، ولكن دابا مع الزربه راكم عارفين مع رمضان غير يعني داكشي خفيف ظريف وصافي، هذا ما كان. هذه العطريه الحوت حتى هي غنضيف منها شوية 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 من الحاجة، واحد شوية ديال الربيع، الثوم حتى هو بودر، الثوم بودره البنات. هانتوما حتى هو منه واحد شوية. حنا راه ما كنديروش مع راكم عارفين مع رمضان تيقولوا لنا حرام، يعني ما خصوش يدار على حسب الرائحة. هذا وكان صافي البنات. وغنعصر عليه شوية الحامض وغنديه يصوطه ونعاود نرجع معكم البنات. انا عاودت رجعت معكم بعد ما صوتيت الميرنا ديالنا اللي على هذا الشكل هذا، صوتيتها في الزبيده والعطريه. غادي ندير معكم دابا السيبيا. هانتوما البنات هذه هي السيبيا، هذه حتى هي بنفس الطريقة غادي نديرها بنفس الطريقة، زبيده، غير هي العطريه كتكون زايدة شوية، العطريه كتكون زايدة في السيبيا. معلقه ديال الزبدة شي شوية خصها تشحر مزيان، شوية ديال الربيع. الربيع البنات راه كنستعمل انا غير المعدنوس، يعني بحال هذا الشيء ديال المحاشي راه كنستعمل ايديا بزاف لاني زربانه وعندي هذا عندي الفطور، كاينين عندي الناس خصني نوجد الفطور بكري. ها نتوما البنات درت العطريه ديال الحوت. ها نتوما غادي نضيف شوية الفلفل الاسود، شوية ديال البابريكا، شوية الكمون، شوية ديال الكركم. صافي البنات، وشوية ديال المليحه السيبيا مع شوية المذاق ديالها ندير. غنضيف معاها واحد نص ضامه ديال البنه. ها نتوما البنات نص ضامه ديال البنه غادي نضيفو معاها صافي، والثوم بودره. حتى من التليفون ما مساعدنيش اليوم، مبلوكي ليا ما فهمتش. ها نتوما البنات ثوم بودره حتى هو غنضيفو، يعني تقريبا شي نص معلقه بحال هكاك، ماشي بزاف. صافي البنات، انا غادي غنديه هادشي يتشحر ونعاودو نتلاقاو ان شاء الله. البنات، دابا بعد ما درت sépia حتى هي sautéتها في الزبدة والعطريه وداكشي، المهم دابا غادي ن sauter القمرون، ولكن قبل غادا ندير الشامبينيو هو الاول، champignon noir و champignon عادي هو الاول، وغندير معاهم العطريه. هانتوما معايا. هانتوما البنات، حنا بعد ما sautéت ال sépia ديالنا درت ليها العطريه ديالها و sautéتها في الزبدة والعطريه وداكشي، غادي ن sauter معكم دابا القمرون. اول حاجة غندير شامبينيون عادي، شامبينيون معلب ولا طبيعي، يعني اللي بغيتو نتوما. عندي champignon noir حتى هو غادي نديرهم. دابا غندير الحشوه اللي غادي نخلط فيها كلشي. دابا غندير الزيت، غندير الزبده، غندير جوج معالق ديال الزبده، لا باس بهم، انا كنستعمل البنات الزبدة بزاف. غندير الزيت، اللي بغى يدير الزيت البلدي يديرها، يعني داكشي على حسب الذوق، انا كتعجبني الزبدة. صافي البنات، غندير الربيع، يعني شي 3 المعالق هكاك ديال المعدنوس. نتوما البنات اللي درت غنحيدها لان عندي potager عامر. صافي البنات، غندير العطريه ديال الحوته البنات، واحد جوج معلقات، هانتوما جوج معلقات ما عامرينش ديال العطريه الحوت. عندي دابا العطريه عادية، دابا غندير شوية مليحة لان هاد العطريه راه كتكون فيها الملحة، غادي ننقص شوية الملحة. عندي بابريكا، عندي شوية ديال الكمون، فلفل اسود والكركم، شوية ديال الكركم ماشي بزاف، ولكن النكهة ديال السكينجبير ما كنديروش البنات، كان طري كنديرو، ما كانش طري ما كنديروش. واحد ضامه ديال البنه البنات، نص ضامه، داك النص اللي درت في ال sépia بقى ليا درتو هنايا، اللي ما بغاش ما يديروش، يعني داكشي على حسب الذوق، ماشي على حسب الذوق. نتوما البنات باش عرفوني راه الزربه، انا خدامه بجوج معيقات والتليفون ت bloqué عليا، ما نعاودش لكم اليوم نهار وصافي. هنا درت الثوم بودره، هذا البنات الثوم بودره كتصايبوا جميلة اختي اللي كتصايبوا، يعني هي كديروا على حسب رمضان، ما كتبغيش الثومه طرية، كتبغي الثومه هكا تكون ميبسه ومصايباها. صافي البنات، هادشي اللي كاين عندي هنايا، هانا درتو هنا، غنديه ن sauter هادشي ونعاود نتلاقى معكم ان شاء الله. خليكم معايا البنات وشكرا لكم. هانتوما البنات، هذا هو القمرون ديالنا، حنا صايبناه هنايا مع الكراميل، مع فين هو الكراميل؟ نتوما راه القلبه، مع champignon noir و champignon معلب. انا درت المعلب وغادي نضيف عليها البنات ال vermicelle اللي هي هذه على هذا الشكل هذا. هاد الماركة البنات ديال ال vermicelle هذه اللي خديت، جابوا لي سميتو الدراري اليوم، ماشي هي اللي مولفه كنستعمل، ماشي هي، يعني شوية واحد ال paquet ديالها في شكل، انا غنتشارك معكم، يعني كتليق بزاف في les soupes، يعني كتجي غير في les soupes بزاف وفي الشربه وفي هذا، ما كتكونش ما مولفاش كنديرها، انا كندير ديك les paquets حمراء. غنتشاركها معكم، ولكن حتى هي مزيانه، يعني قاضيه الغرض، يعني هاد النهار ديال اليوم راه قاضيه الغرض، غير زرب زرب وصافي، ماشي هذا. نتوما على الشكل هذا البنات، بصراحة ريحتها كتشهي كتشهي. حنا صايمين، الله يتقبل صيامنا وصيامكم يا رب، صيام المسلمين كافة اجمعين. هانتوما البنات على هذا الشكل هذا، على هذا الشكل البنات، هذه هي الحشوه ديالنا. غادي نخليها. وغادي نعاودو نتلاقاو ان شاء الله. اللي البنات ما تشاركتش معكم وضفتو هي الصوجه، هي sauce soja البنات. ما كنقويش، كندير معلقه صافي، ما كنقويش منها صافي البنات. هذه هي المكون اللي ما تشاركتوش معكم بحكم الزربه، وراكم عارفين يعني الزرب وقدي قدي، وراكم عارفين اللي كاين. هانتوما البنات، هذه la vermicelle قلت لكم هي هذه. هانتوما على هذا الشكل كتجي على هذا الشكل بحال الرزيزه، كتجي بحال هكا. هاد اللي جابوها لي الدراري، يعني ما فاش كنستعملها، ولكن كتستعمل بزاف في les soupes، حتى في المحاشي كتستعمل، حتى في المحاشي بهذا الشكل. ما بيهاش غير هي شوية غلط من ال vermicelle العادية اللي مولفين كناخذ، غلط منها واحد شوية صافي البنات. المهم غنعاود نرجع معكم ان شاء الله باش نعمروا البسيطلات ديالنا، وهانتوما معايا ما تمشيو فين. يلا البنات، خليت لكم الراحة تنتلاقاو ونعاودو نتلاقاو. ما ديوش عليا، راه مقلوبة مقلوبة. هانتوما البنات، انا عاودت رجعت معكم دابا بعد ما كملت الحشوه ديالي ديال البسطيله، ودابا اخيرا ارتاحيت. غنجلس نعمر البسطيله البنات، غنبرك نعمر البسيطيلات الصغار. دابا صايبت كلشي، تنخليها تبرد حتى لاخر لحظة عاد كنجي نعمرها. هانتوما البنات حتى لاخر لحظة عاد كنجلس ونجي نعمرها صافي. دابا حنا في اللحظات الاخيرة، هذا الفرماج البنات اللي غنضيف معاها صافي. وهانتوما معايا تشوفوني الطريقة كيفاش كنعمر. المهم ما ديوش على الزروقيه والكحوليه وداكشي، راكم عارفين انا تناشد اليوتيوبرزات يديروا لي شي، يقولوا لي شي ماسكات يبيضوا، شي ماسكات يزينوا. راه ما نعاودش لكم هذا رمضان، راه وليت سلوقيه حاشاكم، والحمد لله والشكر لله. يلا البنات خليكم معايا. تبارك الله البنات، تبارك الله. الورقة هذه ديال البخار راه كتصايبها واحد السيدة حدانا في سوق الدبان، كتصايبها شي حاجة زوينة وديال البخار البنات، ماشي الورقة هذا. هانتوما رقيقه راه كتبان لك منها، هانتوما شوفوا الايد كتبان منها رقيقه تبارك الله وزوينه. انا كنحل باش كنخدم، كنعاود نرجعها في البلاستيكه ديالها، نعاود نرجعها راه واخا تتبقى حتى يومين ما كتخسرش ديال هاد السيدة صافي البنات. دابا ان شاء الله غنبداو الحشوه ديالنا على بركة الله. وهانتوما معايا البنات. البنات كنا غنديرو قد هكا، هانتوما البنات، ولكن جميلة جاوها صغار ما بغاتهمش، قالت لك بغيتهم كبار. هانتوما اختي راه كبيرة، هانتوما بغات الكبار ما بغاتش الصغار. هانتوما البنات دابا درت يعني تعطيها القياس ديالها، شوية ديال الميرنا، هانتوما شوية الميرنا تحطوها، شوية ديال الفرomاج كنديرو من الفوق على حسب الذوق. بغيتو ديروا الفرماج كديروا، بغيتوش ما كديروش، على حسب الذوق ديالكم البنات، يعني داكشي تيبقى اختياري ليكم. انا ما كنبغيش البنات ندير البسيطلات ديالي ورقة بزاف، هانتوما كنديرهم على هذا الشكل هذا، يعني ورقة وحده كنكتفي بها، ما كنديرش جوج ولا ثلاثة ولا. ان الورقة تبارك الله زوينة، ما نعاودش لكم نتوما، نعاود بعض واحدة اخرى. تبارك الله الورقة زوينة. هاد la vermicelle البنات اللي جابوا لي الدراري راه غليظة شوية، راه ماشي ديال يعني ديال هكا ديال المحاشي، يعني تحشيو بها شي حوته شي، فهمتي؟ ولكن البسطيله ما ننصحش، لان كتجي شوية شوية غليظه، شي شويه، ماشي بزاف، ولكن يعني راه حتى هي ديال الروز. صافي البنات، ونعاود ندير الفرماج ونعاودو نتلاقاو البنات، حقاش الوقت دركنا. نعاود ان شاء الله نتلاقى معكم. صافي البنات، حنايا قربنا نساليو، وسمح لنا اي محم كتوحم، سمح لنا، واللي بغات بسطيله تجي عندي مرحبا بها ونصايبها ليها. بسطيله بريوات، اللي بغات كتوحم وبغات شي حاجة تجي عندي مرحبا بها على الراس ونصايبها لها، ماشي مشكل. صافي البنات، ها نتوما هادو هما البسيطلات ديالنا. يلا البنات بقاو معنا تنطيبوهم ونشاركوا معكم ان شاء الله. ها نتوما البنات، هادو هما البسيطلات ديالنا، هما هادو جاو على هاد الشكل. خرجات ليا 12 حبه، يعني نص كيلو، نص كيلو كيخرج 12 حبه. بسيطلات moyennes، ها نتوما بسيطلات moyennes. وعيطه واحد السيجارة هنايا، ها نتوما هي هادي. صافي البنات، هذا ما كان. غنديهم من الفران يطيبوا ان شاء الله، ونعاودوا نتلاقاو ان شاء الله. وشكرا لكم البنات، ما تنسونيش في ال like وال partage، وتسمح لي اي محمه كتوحم وتشهاتهم تجي عند ختها مرحبا بها، نصايبهم لها على الراس والعين. الله يخطيكم البنات. يلا نعاودو نتلاقاو ان شاء الله. هما البنات البسيطلات ديالنا هما هادو، ها هما الاخت ديالي كدهن فيهم. غير ديريهم، غير دهني مزيان، ما تخميش، مع ما عمرتهم بلا زبدة، ما درتش الزبدة. صافي البنات، كتشعلوا عليهم الفران الفوق والتحت. راه كلشي كيعرف يدير البسيطلات، كلشي كيعرف يدير البريوات، غير كله والطريقة ديالو. كنبغيو نشاركوا معكم الطريقة ديالنا حتى حنايا. هذا ما كان البنات، يلا نخليكم البنات. هادو هما البسيطلات ديالي، هما هادو على هاد الشكل كيجيو، على هاد الشكل البنات، بدون تعقيدات، بدون بروتوكول. هادو هما البسيطلات ديالنا على هاد الشكل كيجيو. درتهم simple، زوقتهم بالخمرون والحامض. صافي البنات، درناهم الفطور ان شاء الله. صيام مبروك لينا وليكم المسلمين كاف اجمعين. خليت لكم الراحة البنات، تلقاو الخير ان شاء الله الى فيديو قادم.